بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ويا من بلور عن عمرو بن شعيب عن أبيه عن جدي رضي الله تعالى عنه قال ما قال نبي الله صلى الله عليه وسلم إلهي نبشي ما يبقى التكبير تكبيرين في الفطر عيد لكما وعيد الفطر هاتي 7 تضوي في الأولى في ركعة الأولى و5 شوي في الأخرى في ركعة الأخرى والقراءة أخرسكنا بعدهما بعد الركعتين وكلتيهما لمضب أخرجه حديث كما يبقى ساري أبو داود ونقل الترمذي إمامنا الترمذي ما يبقى هروري عن البخاري تصحيحه حديث كما ركيني أسأل صحيح إيه وأسأل شيء اسمه شواهد أسأل اللي أعود اسمه مركلك صحيح ويلي مركز كفيريو takbiirooyinka horta dhowr qeyb way oo takbiirta markii ciideenka ciidul adhaa iyo ciidul fitri. ciidul adhaa ayada may waa maalinta sagaaleedka laha ka bilaabo ilaa iyo marka oo ramyul jimaarki ka dhiyo oo insha allahu intaasa marka takbiirto socdaas mar alla markii salaadii ciidi la tukado salaadooyinka marka reediyo iyo haddana la takbiirsade tanoo ciidul fitri ayada hamiinkii oo marka bilo la arago iyo takbiirtiya marka mid mursale aw muqayada ma ti hadaawsa dubra kulli salaatin maktuuba ahayti ogda tan waa mursale way haddii bijidada socota haddii binaan kale ada roogta haddii sidii fadaasa ku sugnaaw la takbiirsade mar alla markii imaamka khudbada ee markuun salaadii ciido galo asaga ku baho markaasa gohaas takbiirta horta qeyb waa noocaas takbiirna ayadana salaadba maki hirinto markun tii khudbateenkii balo socoti way ciidul adhaa ahaatoy ama ciidul fitri ahaatoy takbiirooyinka ee marka khudbada unku horeyto oo 9 la ku weelow khudbada lamaad oo 7 la ku weelow waa maqaam salaada dhatiya markii la dhahan waa isku mid haddana takbiirta unku horeyto 7 ku weel takbiirta ee marka rakacada unku horeyto 7 ku weelaas markii adiga ka reebto takbiiratul ihraam 7 takbiirada la ku heesa allahu akbar rakacada lamaadna 5 takbiirood takbiiratul qiyaam markii adiga ka reebto sidaasa markuun shishaleeyin mayn wulibna faylata leeyna markii adiga allahu akbar adiga dhato tan kale intii marka adiga andaba saaran subhaanallahi walxamdulillahi walaa ilaaha ila allah wallahu akbar walaa xawla walaa quwata ilaa billahi alcaliy alcadiim allahu akbar ini adiga sidaasay dhato saasa marka mustaxab ee waleeyin marka maadaama lamadii rakacadood oo ciidul fitri ama ciidul adhaa lamadaba la tukado lamadii rakacadood haddii asakiin sheegay sheekha haddana maykiin daba saari takbiirooyinkii laakiin lamadii khudbateediyo makiintaa bane oo salaada gudaashi wali marka lala kooyfaday
وروي ما يبلوري عن أبي واقد الليثي رضي الله تعالى عنه قال كان النبي صلى الله عليه وسلم حبيبكم ما يبا يقرأ مد أقرأ في الأضحى في عيد الأضحى عيد مركو عيد الأضحى لك مغاوية والفدر عيد مركو واكسوسون فرقانا كان كسانا قاف والقرآن المجيد هي واقتربت الساعة وانشق القمر لما ذا سي سورة أخرجه مسلم لكن تارة وتارة مر سبح اسم ربك الأعلى مرنا سورة الجمعة أي سبح اسم ربك الأعلى هل أتاك حديث الغاشية مرنا سورة الجمعة يا سورة المنافقين هذا ما يكون سورة القاف يقترب يكون إذ من كبر ملايين سبح اسم ربك إن اللي كوردب سدان لو تهدي عليك قاف قبسته هذه صلاة لكن كفرنا أن تدبرنا كدب سدان انت هذا قاف كدام مايته لكن سووا هذا اقتربت الساعة هذه قوس تمرك إلى آخرها هذا لكن كقوسنا نعب شفر بدل ما يولي شيخ سوارك يدنا ما دي مرك ضعف الإيمان دي عبادة مرك إسكري ما هنكستو إيد من مايب روي ما يبلور عن جابر بن عبد الله رضي الله تعالى عنه قال ما يبقى كان رسول الله صلى الله عليه وسلم رسولك إلهي ما يبقى إذا قلت كان هذا بمعنى حصل ويوم العيد خالف الطريق ودوين كمرك إسناف سيجري أخرجه البخاري ولأبي داود عن ابن عمر نحو حديث جابر بن عبد الله كاسلك وريمك خالف الطريق ما يهيتي مركي أسق صلاة عيد أسق أنصاره ما يويلهم وديق هذا ودو مركي أسق بغو بنانكي مصلقي أسسيدا صلاة إلهي مركان كامل ويلو حنا قدر رب سوماها ودك عليه هدنا حق هذا حكمتك جرت واي هي ساعة مرك إلهي بك ورقب لكن علماء ما يلين مرخات أهان ما يوالي ميل كستو أديك خير أن مرت مالنت قيامك مرخاتك هاس مرخات ذا سيئاودي نبغى إن شاء الله صلى الله عليه وسلم أما كلام مسلمين ميل أسق راتي كدارو بركة إيو هي حسلوني مرك إلهي دجيه جماعة مرك أسق مرة مركوي سلام إيو مركوي بركة سدي مركوي سون لمرو كون كل مرك ساسي مرك إنين لمرو أديك ولا لشيك لكن حقيقة جل جلاله يا حكمة دوسين بنيال روي ما يبلور عن أنس بن مالك رضي الله تعالى عنه وأرضى قال ما يبقى قدم رسول الله صلى الله عليه وسلم رسولك إلهي مركها قال المدينة المنورة والحال هم غير مدينة يومان لما مالا لينو يلعبون الديل يمرك فيهما هيدتك مركه dad iska gaala ahoo diinbo walba ku warqabnay marka yahuud leh hadii ka tawayta iska dabahayo hayaan iska jar waa oos iyo khasraj ilma bani thaclaba hadda wali hore markuu aadahay hadii diin koytana diin la sii wada sooma faqala rasuulullaahi sallallahu alayhi wasallam rasuulka ilaahay mayba ku golay qad wallahi أبدلكم الله بهما لمدوا مالا ميبا إلهي سينك خير ويسينك بدلي خيرا منهما لمدى مالا إسان اسكرت لي لسن وياي لما مالا خير بدنا إلهي سينك بدلي يوم الأضحى فلن تمركوا كسوت مناتك يوم الفطر مالا تمركوا عيد الفطر لمدى بنا فيريو ولما مالا أو عظيم عند الله عظيم عند الناس عظيم عيد الأضحى ما يدحدي أما أيضا عندهم مراس ركن من أركان الإسلام وحكيم كوينة يا عيد مركفرون كل الليل أيضا ما يمرك حتى الله كباهي ركن من أركان الإسلام هذا لما مركن لما مالا أو وي مرك wali marka dhadheeli iyo wal anjirna iyo marka isku kulahaga iyo khamr dhanka iyo
naba walaam baadila noo dhaafana ma dhan usluubul xakiim ala dhahay marka si tartiib ee gacanta lan saari wali wasaqan la katatiri walisan la tusi bes marka dadka hadda wala in sheegaas in garuunka le adiga qaadato kan dagar kan ma saas ma si tartiib dhimrin yasira wala tu'assira nabaga saasa dhaha jiri sallallahu alayhi wasallam war diinta dadka un fudusaaya oo un ku ulusaytan diinta talankii dembiile ah maylataa haye dembigaasay ka dhida ilaahay in tooba shaan ilaahay waa tawaab waa ilaahay marka waa tawbadiis marka furunta laakiin haddii mar dambigaasa galay murtada eta diintaba horanka dheerada maragaasoo marka bashira walaa tunafira lankii walyar kolay thawaab ee qobado khayray janna marka anka bishaaroy diinta dadka anka shalfii jireen walaa tunafira waa ku marka usluubul hakiim tartiib خير مدينة لما دي مالن إسند ديلسين لما مالن كخير بدن إلهي سين كبدر عيد الأضحى يوعي وعيد الفطر لما ده بنور ركن من أركان الإسلام الدور ديايان مركون ديلي خمرتن كي يو بلايود انت اسبس لنديدي حتى حد مركا جبدو يكون يريار كون اسكو فودي تدي ميل الناس كسيدان يو دين تا امانيان oo marka waa ka soo islaamka amaanayaan gaaladina marka afriga deeyamal diidaw sheekh laakiin durbaanina loo koy arli ilaahay marka loo ku durbaaniyo iyo walaagasi hadii kooyto may midda kale lamadu maalan may la faday ilmo inaad raashin ku bedelo raashin ku bedel labiska bedel waxyaala marka farxad muujiyo an samay mal diidaw sheekh laakiin munkar kala may بلسون كبعد مركا أو دافع إلى القربان كتيجت كاسي زمن الجاهلي كي شرع كجرت شيخ مكبان والرؤيا ما يبلور عن علي رضي الله تعالى عنه وأن إن الزوري واللازم سون كهد اللفوري ما يبارك ناي مركا منكر كيوم ميلون كأوجو والماضي إني مركا كشورة يتأسبه يسطا منكر كسلك الربع و فرض عين ويتا فرض كفاية معه فرض كفاية معه ما يوالي نبغى صلى الله عليه وسلم إذا عيدا عائشة مركا قريشة ولا مقبلوت مركا سيك جيران تاجك حكمرني صوما ولينو مركا وفينا نبي يعلم ما في غد وفينا قطان ذميكو سونيا نبي من الأنبياء نبغى صي يعلم أوج ما في غد برولي هذا غيب كوالكوجي نبغى مكان صلى الله عليه وسلم مركز عليه ما يولسان كان إنسان هذا هويتان إسكت عاف من مال أنانا كان إنسان هذا هويتان إسكت عاف كي هو إنسان مركز ده حسين أرده كاسي وذا بس يون إسكت عاف مركز منكر وما رجاسو غيب أيوجي الله جل جلاله هاي نبغى أنت مركي إلهي أم بندي جو يسوما يوم مركي حقيقة تنو ما يكديان نبغى بيني غيب كأوجيب كرّيب نبغى صلى الله عليه وسلم هذا مركي إني دربان أرينيو كفير ستو هاي أضيال كابتو مو يعني أرينيو ما يلك شيء ربيع ما يبلور عن علي رضي الله تعالى عنه قال ما يبقى قولي من السنة سنة هذا نبغى ما يبقى مدى صلى الله عليه وسلم أي أن يخرج إلى المسواي إلى العيد أن يخرج قف كاستمر كإن بها إلى العيد ماشيا وسوى مرك اللغة يوم مقلي بلان دتيوبا وسوى اللغة يوم إن مركب بنانك عيد لنبه كاسا سنة النبي كمدة صلى الله عليه وسلم رواه الترمذي وحسنه إمامنا الترمذي مركمين اللي حديث كي أسق مرك حديث حسن أسق ده صحيح أن دبدقنا غريب أن دبدقنا إلا تكلوس أنك شيخنا حسن مدس مركا لصقه أحاديث مركا شواهد وسقوم أوجي أوي سمرك حسن ساسان كجاب سدا مرك شيخ النفس بالحديث حسن لغيره وكله مرك أنا ساسا صح مركا هذه أولاس هذه جيجا كهاية أما هنون كهاية بإنجرنا
وبناك اللي كنت كذا ونيا ده نوعي تو أبود ترتيب ولي بان رورته markii aayado quraanka adiga aragaas wasaaricu ila maghfirati min rabbikum saaricu degdega degdega saymalan lijeed marka roorkiga faga malan lijeed sheyga hortis mayla fada inay si darbato baad misaal ba haday ishi hadaan oo hogmanto sooma helo markii lu roogo weysa qaado haday mas'uul fadaas mas'uul si gal is diyaaray marka واسعوا إلى ذكر الله مرك أن دق أن رورا بل كل يوم دق بكمل أي بكاس بدق إلا أن مرك صلاة دل قليل أقمل إني مرك أن رورا ده بود ومايا حال يوتيوب كما يكارجا يوتيوب كما والنوم بعد ذلك أرجع سيبدا بقدرة الجبار ميليس ده شو قنصي ده أنت ميلها كفوفة أو حد الرور كي آدي تت yaabi marka war dadku way daaray markali kanaga fiiri dadki hayaa oo haya markii kala qoraalku hoosa fiiri markaas qoraalku hoos may ku qoranya dadku may in rooro hayana masjidka la kamaga masjidul kabiir sufuftis hore ma jirto walaalaas alaykum sakina wal waqara marka walaal imaamku ka deerta marka ayar kullu koy wala marka aday ko tabana nafta in inta mool dhato la raaw marka wasau ila dhikrillahi la inad deegto roor digdig ah ma jirto walaalaas wal shaqaya uma diyaar garowko horu sheekh ruya may balure an abi hurayra radiyallahu ta'ala anhu wali marka mahallul khairat adiga injeed may la rabe alaykum sakina wal waqara سترتيب مركينة أنصاته حديث كاس إمام النووي مركز شرحه وميليا رحمة الله عليه ورضوانه وحياله مركز عليكم السكينة والوقار اسكن معنا دوين صومه لما اللفظ متقاربين أو مركز معنيشو مركز ميليا محل الخيرات كمركز جدا أولا هرتس ترتيب كاسين أنصاته كو غضب كلام هذه التفات فربنا أن سميت انت فيري معه لان خير كده حجرة تخشوا اسكويدي بهرت تضرع يتدبر يركو صوي شاكر جوجي مارك إلا إلهي ذكر شيء ما ساسل الرأي مارك رورا لبودي هذا ديكتي رور كاس مال انجيد الشيخة رور كاسكجر مركزي هم إن فهمت روي ما يبلورا عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه أنهم أصابهم يبكدي مطر في يوم عيد مال عيد ديار قالوا لن كسر مركواك فرح سنيه ده فرح ديوتيدانا كوين توغوها فرح نبي الله محمد الله حيث صلى الله عليه وسلم ونمركما إلك ياوه إني مركما عويستا ونحقدني إيو إني مركوا عمامة ونحقدني لبسك سيني مركا كسر الشيشو وينو لك ياوه تكون لبسك وين وذن شيخ نبي الله محمد كهري صلى الله عليه وسلم محلول إيد كي سيدا مركا لبس شو كوينة بحيسا مركا ايك فرحتيو فوق فرحتي شيخ ها منظر بجوك ده هايه نبغي لواي ماي نبغي الله لكن بنانك لن بهاي مالها فصلى تجيب به مركا صحابة النبي صلى الله عليه وسلم صلاة العيد يتجي في المسجد النبوي صلى الله عليه وسلم يا مساجد كانت سمرك كتجي رواه أبو داود بإسناد لين سند عمر كجراء كجرا كسمركم هي كوري ولا مرك لأن في إسناده رجلا مجهولا هو عيسى بن ويا عبد الأعلى من كاسك جرال اللي مرك مرحبا حسها توفيري هذا sida suma isku qabadayaan in masaajidku la kutukudo iyo in marka musallaga say binaanka lambaha ka marka fadla badan ansahaas ama ansahaas ma ahmiil iska haysa fiiri inteeba fadla badan sida salaadooyinka khamsu salawaadka oo kale masaajidka in kutukuno fadla badanta ama in marka garoonka islaamka in iska seedo fadla badan علماء قبل كم ده ما يلين إلا فيريا هرت هذه مساجد كأرير هي ما يفضل بدنتا
ini banaanka sayliseeda fadlo badan ama haddii masaajidkaba ariiran hayne waasaciya oo muslimiinta meelo koyta kulli marka wada qaadaw masaajidka fadlo badan may weeli dhanka nadaafada usiin dhow marka ilaahay raxmadiisa marka haka degaas ogol baa laka cibaadaysada jira usi fadlo badan ahay jamhuurul culamaana may leeyina maya masaajidka dad hadeegoy ama dad aan deegnay banaanka sidada fadlo badan ijtimaaca say zaa'idka inaskooya laakiin ijtimaaca ba hadda adi hayte ijtimaaca ba adi hayte shantii markun adiga hayte meeli adiga roogta ku tujilayo maaheen kan ad aan bahaas ama hakiin baha weeka marka islaamkiiba marka waayahay saase in shal farjiisanya waa kaa kay kasa microphone shay meelisa ku weerisada marka walaagase waa linjidooyina ma ah iska jir jumcada iyo jamaacada iyo ciidooyin kun linisku kooyow marka adiga shuraxda naftiyo fiiriyo korto xikmada linjidooy culmaada may kamid ah waliyina inay dadka iska baradan horta ijtimaac marka linisku kooyo muslimiinta in isfahaman lama in iska sijirna marka isbaradaas ma iska baradeen ilaahay dartis wadabka lamaad kan bukun kan geeriyoodi kan safari sidii lagu ogaado wadabka saddexaad xawaa'ijul muslimiin sidii marka lunku gudo haaji shariida ma gudi korto ogda laakiin intun islaam inta in isku kooyn lanko bukun ama si walanka qaldan haddii la ogsanyaa waran dhibkaasa jira insha allahu sadaqada hala baha magel ibilaama marka lu gogliday sooma meel yada kun koshinin adki dhiifade marka lama $1 meel ka halaas lanki marka way haajado isku gud marka ama haajadi diinta heegshe marka haddii atan marka ku gud sida la rabo ee kamta linjidooy marka ijtimaacaas waaye ay masaajid halka ku tukado ama binaam hal seedo laakiin infiraara bajirab dad shal rooro ama isku way marka baaw salaatil kusuf zaman oo may ka toosnay cajiib sheekh روح إلهي إلى شدي سمت بماهن زمن أو مركي أديك فيه ضعف الإيمان وين دي ضعف الإيمان جدا ولي ما يوالي المسلم أخو المسلم مسلمين كو إسجع الله يوم كو شال فوري بما مسلم شال فورا وهدي بعد أركتو إيمان كوال قالي شيخة إيمان كوال قالي شيخة أي مركا خاتم سان الله نسيو باو صلاة الكسوف ميدوات كالصلاة إني مركو خسوف خا الله أكريو لك ياو مركي بلل النجيد مركي أونا يريدل النجيد إن كسوف لا أكريو إذا هذا إسلا بلل النجيد ما كسوف والشمس كاف كنبتز لا أكريو ندياس مرك والبنا دمالها الله ماذا ميدوات لا يوادك يريدي أو ميدواتو أما باللي أو ميدوته هي أدي مركلون تكذو فدي وكا وروي ما يبلور عن المغيرة بن شعبة رضي الله تعالى عنه قال ما يبقى إن كسفت الشمس يريد ميدوته على عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم يوم ما لنا مركم يريد ميدوته مات إبراهيم عليه السلام نبغي شيء مركو وفادي ay usugu hada sagiira hata nuugsunkina hadan kabanaba nabaga ma yangiri sallallahu alayhi wa sallam ay maamooyinga janaada ilaahay an ka diyaari walay markooy sayidina ibrahim oo nuugsunka markan dhamaatiraayaan ay geeridaba an ka fadal badan sheekh geeridaba an roomba may walay hadii maamooyin ilaahay jannada an ka diyaari oo nuugsunka an ka sii taam waleen jagadii marka aadaysa marka ay soo adduunyo lu roogo faday oo taasan ka sii rooma sheekh waayahay faqala naasu dadkii may badheena dad war badanahay in kasafati shamsu iridiya midoowatiyadhan limowti ibraahiima allah nabigu wiishooga ali waa dhimaday waliyun min awliyaa ilaahi raxmaan ah saasa markii iridi la midoowati ogola saas waa kaasa jiraan geega mayleyna haddii iriidaba la qowday lama haala lan cadiim ah oo sharaf leh iyo marka dhimaday ama lan cadiim oo marka sharaf leh waa dhaladi hore saasan isticmaalo jiraan nabaga laada dhow marka sallallahu alayhi wa sallam faqala rasuulullaahi ma yabqa qolay sallallahu alayhi wa sallam inna ash-shamsa wal qamar iriidi bil sooma aha
آيتان لما علامة أو من آيات الله إلهي مرك علاموين شيء أولي بكورة أخ لا ينكسفان مبمدو وذنب لموت أحد روح مرك عظيم يليد ذيبا أو مشدس كوان مدو وذا يوم ولا لحياته قف عظيم أولي أو الذي هدن مركواي هاي من مدو وذا ين اسكجرا كول كسي فإذا قرت رأيتموهما إسان أركتن مركواي يوم مدو وذين فادعوا الله إلهي بريا ما يوالي هي وما نرسل الآيات إلا تخويفا ما يبلك يابا إني عذاب هدقبا وخطر يريدون لقوا بدي هذا أرغاسا يريد لقوا يار ليوهبا بلا لقوا يار إني عذاب هدقوا لك يابا شيخ وبشوذا سي أيك اللقوا بدي بالذنوب ونقوا قلانا أودي اللقوا بدي مات إني مركا أساق الدوما إلهي كأبس قليو انتاسا إلهي انكتر قلني مركو ولا دمدي ولا مركو نولا اسكدافو فادعوا الله سبحانه وتعالى إلهي بري الله إلهي وكين توب شامي وصلوا تكد مركا حتى تنكشف إلا مركواك سك فيد مؤمك افتينو حتى تنكشف إلا مركويك افتينو كفيد من أنها قرت هذا متفق عليه بين شيخين وفي رواية للبخاري حتى تنجلي إلا مركويك فيدنتو حتى تنكشف إلا مركك افتينتو حتى تنجلي إلى مركويك فيدنت رواية كبير شورا ما بكم ولا مركسين سوم سين كسوم شو وذبا وللبخاري من حديث أبي بويه بكرة قال صلى الله عليه وسلم فصلوا تكذا مركسا أركتن إلى مكال بالمدواتي وادعوا إلهي بري حتى ينكشف مرك إلى مركوايه كإفتينو ما شيء مركب بكم سنسين كسونا ذا أو مدوءة الكيدم ده سوما هذا اللي مركوا كسوما أو إسكروكتي هذا نواكوا بهمين ما إلا أو شيء زي مركب مدوء كشاني إلهي ميلك قاعد أو كفيدمو صدق اللي بيه هذا مركب أدون أديك هاي شت أدون كله خرايا هذا لا أقول خرايا أديك هاي تون حقدا سي خرايا ini markuwa ilaahay wallan ku dhawaada la soobiyo la rabo sheekh qofa dhimada iyo qofa marka noolada iyo walaagasay wal maka jiro saas waa xaalada saas ama sooda la dhahay marka warwiya may balura ana aisha radhiyallahu ta'ala anha anna an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam jahara fi salatil kusuf da salat malan ee soomaan nahari waa siraysi balka rabay nabaga marka quraan gaadi bi qiraa'atihi akhrisi فصلى مركزة كذي 4 ركعات 4 ركوعات 4 ركعات ميلس كجر 4 ركوعات 4 ركوع نبغى لكوي وولي في ركعتين هذين ركعة لما الركوع ركعة لما الركوع وروي 4 سجدات يوفر سجود كاسا مركز نبغى لكوي هذا متفق عليه بين الشيخين وهذا لفظ مسلم وفي رواية له إمامنا مسلم لفظك المركز سار وما بهاي قال سيدي إن إذا بعث النبي صلى الله عليه وسلم نبغى در مركز مناديا وفدواغو منادي ينادي كدواغو مركز الصلاة جامعة الصلاة صلاة جامعة مد كل ميدوي معنى صلاة الله هم كل ما يواي وإن لهم كل موانع سنتا هاي القمر كإنس كوي دكوا المركزي الشيء أفكارات إن لهم صوبيو إني ميل لك هذا وما يوري إذا ما لا إذا أجن مال إذا كي أجن كي أو صلاة كلم جدوي مال إنجدوي لكن هاد شيء نيو هدي إذا نون أجن الله إذا من أجن وبنان ده لكن إبن صوبين خير لي صوبين وقته ما يلوه شيخ خير كلانكي صوبي لليابا كالجاهل بنان كسديات القربان روك ستون دك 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 هذا كثير لان جاهل كين أرجوي لان قدروي ماله بل إني لك أمانة بسورة قلب هيك مركز سورنا إن القربان هديلاي أنت فدوا نبغى كسلي حد ويل بحد بينتو شرك يا قلن فتود مركوي نبغى ويلنا صوبيان سدا ويلن ولا مسكونان
war baabka si ay kiin diriya heeska bareebo wayday salaga nabo ma in reebta sallallahu alayhi wasallam ma shaytaan ayata adik hay wasifatu shaytaan shaka mala hay as-salatu jami'a as-salatu jami'a nin marka saasay dhaho marka nabaga diri sallallahu alayhi wasallam sayyidina bilal iska dhahde muadin shay khaas ka wahay hay allah nu gudbi sheekh waqti la maroy koowdaha nin kasto ini tawxiidka ilaahay kinka khatamay bes ilaahu janno ilaalin hadan dhatan ilaahu noor oo ilaalin dhatan ilaahayow tawxiidku oo dilo khatamada in suubi hadii marba hada ana sabikin hagan jannad sudan seeda sooma waqti khatar ee la ka jira sheekh waka allah nasamata diyo ruya may balura an ibn abbas radiyallahu ta'ala anhuma qala may ko golay may wali haddii ciideenkii uu nahamaraani oo nabiga sallallahu alayhi wasallam reer madiina zimnu jaahiligiinaad kolanka ay sameeyeen warnamiyahow lamaada usan heeski iyo balaayidii boodboodka usan sameeysan lamaadun ka khayr badan ilaahay siin ka bedeli mahayne ciidina may hayti lama rakaadood i khudbataan shay unu tukuno ini marka labiska unu bedelino inuu farxad muujino soomo حفلة نبغنا تاسلي معها صلى الله عليه وسلم ما أرجع شركة هبلة داي لم بنو آدم معه شركة هبلة أو تاريخ هبلة لفوري مالنتي لفوري مالنتي هدي للديرو أو لان حفلة ده يومك شركة داس أو فلانة ده مالن هبلة لفوري سلاسة مركز سيستم شيء سلاسة مركوا كسو مرد الشيء إن لك قيمه وشركة أجو نبغى كعبة فيري صلى الله عليه وسلم مركز ده كعبة إلهي كشرف لكن مؤمن كقو شرف بدن وكعبة أجو فميل بروغن إنون أنتكون نواجي فرض عينه قرب كله هديك بوه ما أنسى حاصل كله مؤمن كقو شرف بدن هذا مؤمن كنبي الله محمد كفضل بدن لا تشريفي فدي ما هي oo shirkad maalan tolo furi hadii uu xafladayni gaalnimo sheego muslim haaw shirkad maalan lu furi hadii uu xafladan dhigni nabiyullaahi muhammad maalantii dhalad ya ku owleysin sheekh shirkadaas gaalahan xafladayo am musliman xafladayo lan duraw ma aragaas ulmahaw ama amahaw lan inti surumo shirkadaas sansaas weeloytan shariicada mubina idaacatul maalaka jira halko urgulay hagado habiibka oo ku hoosadhay marka intum makrofoongaas boogaas marka shirka waay ma binaaw inhi marka faadimiinga bilaawe ada faadimi wali bilaawto makin ka jiraan ma neefkay goorseedan ma ku tuuqayaan nabu ko kala hoobada qobta ada nabaga hayso nabaga bahaysade marka sheekh halka iidan qareeri allah nu gudbiyo وروي ما يبلغ عن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما قال ما يقول إن خسفت الشمس هذا وكاف مال أخريان هذا إذا خاء الأخريان وتمر كدم ماله إن خسفت الشمس يريد يمدوتي على عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم فصلى نبغ مركويت كذي دكيت يد وسليد اسمه فقام نبغ روكس دي مرك قياما طويلا روكس مرك دير أو مرك إلى سورة البقرة لقدم ما يولى أجمرك هاي كاسمر كنحو أن نروك من قراءة سورة البقرة سورة البقرة ولن نرو إن لك أخي نبغ سرنا ثم ركع نبغ ركوع هدايا وما يدني 4 ركعات 4 ركوعات هكا أول يكسنت ركعاتكم اللي جيدوا مركب بمعنى الركوع اللي جيدوا مدني شرح ويكون مركب حديث كسي ولكن سفر فضل ثم ركع النبي صلى الله عليه وسلم ركوعا طويلا ركوعا دير يا سمي ثم رفع رأسه من الركوع فقام هذا الركوع ميل سجود كفداي سجود الربي سوما هذا تلاوة بلاوي با قياما طويلا نبغ الركوع والحال وهو قيام كن ضمبنا دون القيام الأول قيام كي هر يا مركز كستوك نقصني ثم ركع النبي هذا ركوعا طويلا ركوع دير وهو ركوع ضمن الرواي دون الركوع الأول ركوع مركو هور يكسو يا أساك يا نقص مرك لكن متقاربين كلبا ثم سجد مرك النبي سجودي
hal raka'a dooda dheedi marka son lama raka'a leeyma ka rabne thumma qaama hadan nabigu roogsaday qiyaaman tawiilan roogsa dheer ida marka tadarruc lan suubiyo sheekh wal ulusadhi ini ilaahay boqorka elan ko booro la rabo wa huwa qiyamkum dunal qiyamil awwal ki asakihi marka kasto ko naqsanay thumma raka'a ruku'an nabiga hadan ruku'i tawiilan oo dheer wa huwa ruku'un daman dunal ركوع الأول ركوع مركوع أساس هيجي مركوع كلمة كسكري وكيف كي ومركا كسيارية ثم رفع نبغ مركا ما شيء كورن قاعد فقام ثم رفع ركوع يا مركا كورن كاي فقام هذا الركوع قياما طويلا سجود له وهو قيام كن ضمن دون القيام الأول كي مركا أساس هذا كدمون يا مركا كسيجابين ثم ركع نبغ ركوع هذا ركوعا طويلا ركوع مركا دير سمي مركا نصف البقرة أو كله وهو ركوع مركوع كسدون الركوع الأول ثم سجد لما ذكر وساسا كما من الله يسده أفر ركوع لما ركع ثم انصرف صلاة النبي كبه والحال قد انتجلت هي قد انتجلت إلى مركب في انتهاء الشمس يريدوا ولا لا لا دعاء الله فلاش يا رب مركب دت ضرب مركوا كسو مرحبا يا عبدي إن لك ده يا حتى مركب أدوم نقطو مركز هذا كدام مرحبا يا عبدي مالك كيده أو شيخ حديث ما يكأرجعي نبوة صلى الله نبوة دار صلى الله عليه وسلم منكر كريوسا حديثا ريبو وايتان إلهي ذل إيو مركا مصيبها سين كدول دجي إلهي أباريا سامنا ملسين أجيبو حديث كاسمي كروغي 40 وشرح شي جوهر اللؤلؤ كفيري حديثكم أو ولبا أو منكرك ريبتان شك يا مرك روحي مركا أبودي إني مركا قانتس كزوليو روحي مركا عرب شي كزوليو روحي مركا حديث انت سأبود واي قلبك مركا كنا حديث كشرح شيء كفيري مركا راح وكا وكا مركا فيري وقتي بقى من روغنا ناس وقتي بقى من سورين شوا مصيبه هرتان اسك دابا ديوي تواشا كمله عذر ايو افي ولا هم بلايدو اسك دابا ديان وبروغنا اجيب الدرادي نعمل لك داري أجيب الدرادي نعمل لك الدري فخطب الناس تتيمركم خطبة آخر النبي صلى الله عليه وسلم هذا متفق عليه بين الشيخين واللفظ للبخاري وفي رواية لمسلم صلاة بلس خايسة بريك لما أقرب ما يكون العبد من ربه وهو ساجد صلاة ما هينه أدونك مركي أسقم كدوال بدني إلهي شيء ولن كأجيب بدني الله حدي أصلها دربو مركب مرحبا يا عبد الله وصلاة واحدة صحيحة صلاة نفتي وقت أفرتي كتي أم لم تكتي موج يا وحياله أو مركي علامة ساعة أما كلا آخر الزمان كل ديرو ولنك كرويل دون ما يكمل اللي يا صلاة خشوع دي أول ترتره روغنا مزمروغ أنا دفعت إنه ده جرو رجال الله أم شيوكر لكن أكثر إمام كهدن تجي قراءة أس آخري سورة أس نو آخري نهاد بقري هاي تيبر ربنا أبو مين وتجي موج وان ريدي زكتو كتيجو سسانوين أسود الشيخ الله نتوسي استقام الله نسيو ما سسانوين أو لص مركز سوون أحاديث مركز فيردو أما أقوال علماءنا أو تقرير كسوون يا مركب بنانك وضيع الشيخ وفي رواية لمسلم صلى الله عليه وسلم حين قورتي كشفت الشمس مركوا يريد في ويا اللي في كشفت أو اللي في مركا الشمس كشفت هذه الدتون مركوا يفيد انتوا 8 ركعات 8 ركوعات 6 ركعات ويسدد مركو ركوع نبغى في 4 سجدات أفر مركو سجودت ميل هداو لما ركعت بس هايتي أو ركوع مركو أفر لك ويلاي
geega nabigu may samay sallallahu alayhi wasallam la afar rakacadood horta rakooyinkii ku weelay rukuucna may nagadi sideed waka rakacad kastaba lama rukuuc rakacadi kale lama rukuuc sakacdi kale lama rukuuc sideed rukuuc waka waana caliyana may balak waray mithla waay mithlu dhalik kan hadda la sheegay oo kale walahu آهي مرحبا ولا ولمسلمي أن سقنا عن جابر قال إنه صلى صلى نبغ ما يبتكذي مركوي 6 ركعات له ركعات يا نبغ تكذي 4 ركعات 4 ركوعات 4 ركوعا مركوا كسوك سومي حد مركا آهي سيامر كل تكذوي مركز كجر ولأبي داود عن أبي آهي عن أبي بن كعب رضي الله تعالى عنه صلى نبغي إن تكذي مركوي هاي أو فركع ريد مركوي ركوعي وهي 5 ركعات 5 ركعة 5 مركوها كسو 5 ركعات أو سجد هذا مركوي سجود سجدتين ركوعات انت مركوي ركعات من ركوعات انت هور ليكوال كو وهي وفعل في الثانية وهي وفعل من أبو مركز سمي في الثانية في ركعة الثانية ركعة لما مثل ذلك سلاسي أو كلا أي ركعة ميلوس كل ركوعات كوال مركز ركوعي هدايا وانهمرني كاسي كوال مركز والرؤيا ما يبلور عن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما قال ما يقولي ما هبت الريح ما هبت ما بدونا الريح الدويل قد طول شيء بالدويل هو لما دونا إلا هي حدنا وتصوما جث النبي صلى الله عليه وسلم نبو كروك سيدي جري مرك على ركبتيه إسليدت وإلهي سجد إسليده ومرك هي وقال النبي ما يبقى هجري اللهم اجعلها إله مركواي دبيلون كويلو رحمة النهر سله من كويل ولا تجعلها إله دبيلون كويل عذابا هذا الدبيل حكت لي ويتي وقدا الله ليره نقل إبلت الله الميرين الشيخ مركز سيستم كحبيب كذا أم فيرسته عائشة قوتي رضي الله تعالى عنها الرسول ما يقول لي هذا dadka markii roob hasaar oo faraxayana nashaad odaayana marka adigana adagoo may sugnaatay nabiga sallallahu alayhi wasallam intii roob hasaaray dabayl hakati oo sugo go'ogana had irka marka intii hay dhulka ku jiido masaajidka gali roora oo rasuul adag marka dadkana faraxayana nashaad odaayana adigana sila uu yahay kaarku qurbadon may koodhi oo ini marka waa ka soo adaab ee tamay ku ogsi nabiga sallallahu alayhi wasallam adagana maskiin ay tooba doo le hanfarka hadaha maylata marka dabeelan in koytay ko kasto mudarraha bana iriidiya marka kuleesheen wadami maskiin waa rawahu shafi'i wa tabarani ajlida sawiridi marka waa kaso sanadka mayliya marka sheekh waa الحديث ضعيف قال حدنا ما يقول في تلخيص الحبيرك ابن حجر الأسقلاني رواه الشافعي في الأم كتاب شي مركو أمك وكوري وأخرج الطبراني مركو حصاري وياي حصاري حديثك أو يعلى أصول كوري من حدي ومن طريق وياي وضع مركو أكس ومن طريق حسين بن قيس عن عكرمة كاس مركا كساري هذا مركا حديثك ولا كيال شيء يا مركا هي ضعفي ياك الشيخ مركا آخر كن الشيخ ميلي أخرجه الطبراني والرجال الصحيح هي ميلان كترين بذوي ما قال ما يبقى قولي في مجمع الزوائج فيه حسين بن قيس ياكو صون هي الرحبي الواسطي وهو متروك وبقية الرجال رجل مركوي هذا ساري حديث كمركوا كسو إن لنكسي مركي لكريبو وهي رجال صحيح مركد السوق ولي مركه الكسي كوفا لكدوري مرك حديث كمركد درجة حسن مكوز مركور حديث حادث لنك أفنبا درجة الحسن مكوز مركور لكن إذا اندرايا مركي إذا لوايا حديث
روي عن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما أنه هي نبغ ما يبتكذي أنه نبغ صلاة تكذي مركوي في زلزلة القريب 6 ركعات له ركعات هي و4 سجدات وهي 6 ركعات 6 ركوعات هي و4 سجدات أفر مركو سجود وقال ما يبقول هكذا صلاة الآيات أيضا يكون كورada oo ilaahay marka absagirinti si dhankaas haday bisan aragtaan salaadiya marka sida lan tukude rawahu al-bayhaqi wa dhakara shafi'i ma yabshay an ali ibn abi talib radiyallahu ta'ala anhu wa arda mithlu ay duna akhirih sugo qaybtun dam ka jirna hakada salatul ayat iyadoo marka lagu gooy intaas marka imaamuna shafi'i sheegay كان نفتس بإذن ولا غيان سجنا باب صلاة الاستسقاء